بيطلع قدامي بوست منزله صديق عندي على الفيسبوك بيقول فيه: كيف يعقل أن يحتاج كتاب الخالق إلى شرح؟ فعلقت وسألته إذا هيدا سؤال بلاغي أو عم بدور على جواب فعلا. فرده كان إنه عم بدور على جواب، وبصراحة سؤاله حلو، مهم بمكانه، وبيسأله كتير ناس. فقلت ليش ما بيكون الجواب بفيديو وبتكون المعلومات متاحة لكل مهتم. فخليكم معي. الحمد لله كما هو أهله، وأهلا وسهلا فيكم. أما بعد، من الجيد الالتفات إلى أنه لما نزل القرآن بمعظمه كان بحاكي فهم الناس وعقولها، بالأخص أنه كان نزوله من وحي المناسبة. يعني بصير حدث أو موقف معين، فبتنزل الآية أو الآيات وبياخدوا الموجودين الرسالة، ويدار ما دخلك شر، أي ما يعرف بأسباب النزول. وبنلاحظ وبشهادة جهابذة اللغة العربية إنه كتاب شديد البلاغة إلى الحد اللي يخلي البعض ينظر له على إنه تعجيزي، علما إنه بالزمن اللي نزل فيه القرآن، أي من حوالي 1455 سنة، الإله احتج على الناس إنه بلسان عربي مبين. وهالشي طبعا ما بيعني إنه بعض المفاهيم ما كان بدها شوية شرح زيادة. بتقول الآية 7 من سورة آل عمران: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ يتبعون ما تشابه منه. ليش؟ ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. من بعد معركة صفين اللي صارت بين باب مدينة العلم الإمام علي بن أبي طالب وبين معاوية بن أبي سفيان، ما كانوا الخوارج عم يقبلوا بموافقة الإمام على التحكيم اللي صار، وضلوا يحتجوا عليه بلا حكم إلا لله، ظنا منهم انه عم يطبق ما يخالف القرآن، وانه هن عندهم اهلية اكثر منه بفهمه. فينقل انه بيطلب الامام المصحف، ووقتها كان شيء ضخم وتقيل مش بنفس الحجم اللي بين ايدينا اليوم. عم بيطلع فيه هيك وبيقول له انطق انطق. فقعدوا يتطلعوا الناس ببعض انه يه شو صار له امير المؤمنين لطش. وبطبيعة الحال ما بينطق، وإنما هالمسرحية كرمال يوصل فكرة إنه القرآن بده رجال من عليها الرب بعقول وقلوب سليمة لتخوض بشرح مفاهيمه. وبمكان تاني لما بيبعت ابن عمه عبد الله بن عباس ليحكي مع الخوارج ويروق الجو ويردن عن خروجهم، بيوصيه وبيقول: لا تخاصمهم بالقرآن فإن القرآن حمال ذو وجوه تقول ويقولون. أي بيحتمل أكثر من معنى، يعني بتعطيهم آية من هون وبيعطوك آية من هونيك، ولكن حاججهم بالسنة فإنهم لن يجدوا عنها محيصا. اليوم لسوء الحظ حتى السنة ضايعة ومعالمها مشوهة. وبما أنه ذكرنا سنة، فبحسب كتاب التفسير النبوي لخالد بن عبد العزيز، هالكتاب بيذكر الآيات اللي على أساس فسرها الرسول بنفسه. وبغض النظر أنه جزء كبير من هالأحاديث أو من الأحاديث اللي مستشهد فيها لتفسير القرآن هي أحاديث آحاد وضعيفة، علما أنه
أفضل الأحاديث بحسب علم مصطلح الحديث هي الأحاديث المتواترة والصحيحة المرفوعة. وإذا بهمكن نحكي أكثر عن الأحاديث وأنواعها خبروني بالتعليقات. على كل حال، خلينا نسلم جدل إنه كل الآيات اللي ذكرت تفسيرها صحيح والروايات ما بتشوبها شائبة. حلو؟ بتعرفوا قديش عدد الآيات اللي فسرهم الرسول بحسب هالكتاب؟ حوالي 257 آية. بتعرفوا القرآن كم آية؟ 6236 آية. يعني في 5979 آية اللي مفسرها هو بشر باجتهاده. مش من المعقول انه يخطئ، لا بل من غير المعقول انه لا يخطئ. ناهيك عن اختلاف التفاسير بين مفسر وآخر واختلاف الأحكام بين فقيه وآخر، مع العلم أنه إله واحد ورسول واحد وكتاب واحد. رسالتي لك بالنهاية، كل هالحكي بس لوصل فكرة إنه من أكثر من 1400 سنة كان في التباسات وفهم أو شرح خاطئ لكلام الإله. زيد اختلاف الحفر اللغوي للكلمة بين هيداك الزمن وهيدا. زيد اختلاف أهواء الناس وتجاربهم وتحيزاتهم. زيد الجهل والتخلف اللي مسيطر على معظم بلاد مدعين الإسلام والمتكلمين فيه. بيطلع لك خلطة بعنوان يا حلاوة يا حلاوة اديني مية اديك طراوة. فعليا هيدا أكتر وقت كلام الخالق محتاج فيه إلى شرح، خاصة مع كثرة التفاسير المضلة والفاسدة واللي بتصد عن سبيل الله، السبيل الحق، مش ما سوق على إنه سبيل الله، سواء عن قصد أو غير قصد. المشكلة ما بتكمن بإذا الكلام محتاج شرح على قد ما بتكمن بكيف عم ينشرح وشو المعايير اللي عم ينشرح على أساسها. وهل يا ترى في زمرة محددة هي بس اللي بحق لها تفسر أو تمنح حق التفسير وكأن الإله اتخذن خاصاته وأمناء على وحيه؟ فبالتالي كل ما يخالف تفسيرات هالزمرة بيكون حكما باطل ومرفوض. ظاهر يا عزيزي إنه هالالتباسات اللي عم نشهدها ما هي إلا جزء أساسي من الامتحان الدنيوي اللي لازم نمرق فيه كبشر. تعرف ليش؟ ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. أولئك هم الخاسرون. بشوفكم بالفيديو اللي بعده، ومن هلأ لوقتها ححب أعرف رأيكم بالمحتوى اللي عم قدمه، فخبروني بالتعليقات إذا عم يحاكي عقولكم وإذا اللغة عم بتكون سهلة ومفهومة أو لا. وكمان حب اسمع إذا عندكم أي اقتراح كيف بقدر أقدم المحتوى بشكل أفضل. وما تنسوا تشتركوا بالقناة وتكبسوا على زر الجرس كرمال يوصلكم كل شي جديد. أنا شخصيا محمس كتير للأشياء اللي حنكون عم نحكي فيها. والسلام على من اتبع الله ورسوله.